L'ancien مجاهد اللي يقول عليه سي عبد الحميد بالكحل تاع المنيعه، وليده اختفى، يقول طلبوا ديروا تحقيق، فيه تحقيق، فيه نشرة بحث. المعلومات الاولية تقول بلا راح لدولة مجاوره. ندخلوا في متاهات، ندخلوا في متاهات. ارجوكم، فيه تحقيق وفيه نشرة بحث. هو يقول لي نديروا تحقيق برك. قلت له غريبة، كيفاش يختفي ابن ويروح واحد يبلغ وما يديروش تحقيق؟ سالت، فيه تحقيق مفتوح من اللحظة الاولى، وفيه نشره بحث، وفيه معلومات اوليه. ارجوكم.